السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. مو يقولون انت تسوي سحر وهاي الاشياء وتسافر دبي، شلون هاي؟ والله انا سحار. يعني تقدر تسوي لي خدعه سحريه؟ ايه اقدر اخفيك هسه. لا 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 تخفيني. هسه نشوف. بس شوف منا واحد، شوف منا واحد منا تعال يا واحد. ولد، مرخصتك. كابتن ما خصتك. بس مرخصتك. تريد اجرب هذا؟ جرب ابي. يلا صار. شوف شوف، ما عليك حبيبي، هسه يجيك. سحر؟ ما ايه شي، ما لك شغل، انت جاي نجرب بيك تجربه. شوف هسه اختفى. شنو؟ شوف. شلون هاي؟ هاي الوصلة تخفى اي واحد. شنو هاي؟ بس عندك هاي؟ بس عندك، تشتريها؟ ايش قد سعرها هاي؟ 5 ملايين. واي. شوف هسه رجلي ماكو، شوف. شنو هو؟ جاي شوف انت لو لا؟ وين جسمك؟ جسمك وين جسمك؟ شلون جاي تخفيني؟ هاي شوف، اقعد اقعد، تعال شوف خفيتك. الولد وين الولد؟ ماكو. وين جاي اشوفه؟ ماكو، شوف هاي بالدرج ذاك بصراحة. تشتريها 5 ملايين.